صباح الخير الشباب، مرحبا بكم نهار جديد، تركيله جديده، بلان جديد. هنايا لا فقنا خاي شنو نقادو ما نفطرو. واخا الا السبعة الدراري تيوجدوا. يوسف الشباب راهم مي هاد الدراري البلاصه فين الناس. معلم اسمح لنا اخي الشباب. يا سلام. نفطروا ونديروا شي بلان للشلالات اوزود ان شاء الله. في يد الله، حنا ديما في يد الله. دايرين في شفاشات رولاكس تحت البروده يا اخي. اليوم برد الحال ماشي بحال البارح. اليوم شويه البارح راه كاين البارح حنا راه كنا الفوق ماشي كنا في عقبه. مازال ما تحكم على الوقت حتى جوج دابا عاد قول راه سير سير. الناس يعجبو هادشي بحال هكا. انس انا صغير جلس كاع. لا بالعكس غيجلس هو. ناس تيتعصب كلها. درب الريبعه تهبط. السلام عليكم. تحيه الله يحفظك. هذا الريب هذا خلينا نباتوا اليوم. هذا الريب هذا انا قبلو قلتنا صح قبلو والله لا صح. ولا اللي قال لي الراي في العالم ما كذبوش. لا ما كذبوش. الا اللي يقول طلعنا العوينه مشينا العوينه ولكن الصاد عمي كلينا. ربي كالا حنا ما عاوناتناش. هذاك المال تاع الشله تا هو الحق. نعمرو المكين. القهاوي. مزيان. ديك بارد بعدا بحال ديال البارد. قاعد نكلم الكيسان ما مغسولينش. هاكا ودي هاك حنانه شري قرعه كامله شري قرعه كامله. فوران حنانه وضم جنا هذيك افورار ساي الله يعطينا بركه بوحده ولا تقول يا البال جينا منها ولا فوران كل بين الودان نار بين الودان الشنعه تاعي اخو هذا صاحبي صافي المغرب كامل كنت ولكن جاكي فران انا جانا قاصد دابا موجودين الساحليه تا هما سخونه مالين الدار تا باش يقولوا لنا راه كاين الصاد تما ولكن في الليل عاوتاني كتجي راني صور احسن راي في العالم راني بسم والبروده الله اييه معلم. نتلج كاع هذا كي جاك خي يوسف؟ كي جاك؟ نعم الله يعطيه الصحة ياك معلم. معك انس. نوجه
شوف اصاحبي اللي زوين هنا موراك. ابو الحانوت هو ابو الحانوت. ماشي هو شوف واحد شي 20 درهم ولا 30 شي فيها داك الشيء على خاطر الله يرضى عليك. يعني انا ضربت فيك على لا مجموعين ماشي واحد الناس القنطار La gallina no vuela. Que sí. Corazón.
نعم. ها كاين الحزر قصتي بشي حزره ياك شكرا أنس دير لهم شي جيم دير لهم شي جيم ها مبردة القضية لا ياك يا سلام الرأي ديالك اخي يوسف؟ الرأي ديالي جهنم وبئس المصير. 50 دار 10 راهو كامل. أنس الرأي ديالك ماشي الرأي ديالك رأيي زيدينا واحد. بسم الله شكرا. يوسف شبان لك؟ اللقطة يوسف شبان لك؟ مزيان بلاتي يوسف هاك يوسف واحد النحلة صاحبي بفمي ها هي حدايا تجي عندي غتبوسني هاي ندير لها الريوق باش تجي تبوسني هو حبيبي اجي غنعض امها دابا صاحبي دابا غنعضها دابا والله ما غنعضها هاكي شكرا. مشات هاي ديالي انا. يوسف مدلا يوسف كسويله طال عليه داك الشيء في راسو. لا قرب حداك ولا يوسف مسخ الحلقه. قرم عليا يعنقني هاكا صالح هاكا صالح ولا في يدي مدصر شي هذا صار والله الا صار دابا ما ياكلش البلديه هذا صار. راه شي بوسه لا لا هو ماشي من ذاك النوع. راه شي بوسه No, I don't feed them. I don't feed them. حك ليه يوسف حك ليه. والله بوسي هذا شي يقرا معك اي ما فهمتكش ما فهمت. يوسف دويلي معاه الله يسلمك. فلوس الوسيط. فلوس نهضر لك معاه دابا يلا. شنو الرأي ديالك يا يوسف؟ ديما حنا الرأي ديالنا. من هذا لا إيه لا فامي. دعمنا معروفين هاد القرد خاوي راسو والله حتى خاوي راسو.
يوس الفيديو ديالنا كيف ما شفتوا دوزنا نهار مطنطن فهاد هذا بلاصه شنو سميتها عاوتاني؟ اوزود انا ما عنديش مع السميات وربي. المهم دوزنا نهار مطنطن في اوزود، مشينا للشلال العيبات درنا داكشي داز مخير اليوم صراحه واعر وختامها مسك. دابا كاينه الشتا، كنا ناويين ان شاء الله نمشيو بالليل ولكن دابا راه الشتا راه غنانيليو هادشي هذا، راه محالش نمشيو بالليل. تنتمنى يكون عجبكم الفيديو اليوم. كانوا بزاف ديال اللعيبات ممتعين والحمد لله بحال ديما هادشي بفضل المدرب والله سبحانه وتعالى والتدريبات اللي كنا كنديرو يوميا. وما تنساوش ديروا ابوني وشي جيم. باي باي.